كانت بتبصلي بغضب شديد وكانت عايزة تقوم تضربني. مسكت كوباية المية وقريت عليها وخليتها تشرب منها غصب عنها. فضلت تصرخ وتجري في كل مكان وتكسر في أي حاجة قدامها، وبدأت ترجع في دم أسود. قمت حاولت أقرب أشوف حصل لها إيه، بس شفت حاجة غريبة، حاجة عمري ما شفتها ولا هشوف زيها في حياتي. سماعتك الجميلة ومكانك الهادي، وتعالى نفتح باب النهاردة. أنا الشيخ عابد المحمودي، عندي 33 سنة وعايش في مركز دشنة في محافظة قنا. طول عمري بحب أكون بعيد عن المدينة ودوشتها، وبصراحة لقب الشيخ ده الناس اللي أطلقته عليا، لكن أنا مش كده. أنا كنت شر أكتر من إني أكون شيخ. أنا بحكي قصتي لأول مرة وأنا على فراش السرير، خلاص فاضل بيني وبين الموت خطوات بسيطة. الحكاية بدأت من وأنا عندي 16 سنة. كانت حياة طفل عادية وبسيطة جدا. كنت بعد المدرسة بروح ألعب كورة مع صحابي في القرية عندنا في سوهاج، بس كانت البساطة اللي أنا فيها دي بتنتهي لما كنت بشوف أبويا وهو جاي من كهف الجبل كل يوم، وأنا مش عارف هو بيروح ليه ولا بيعمل إيه، بس دايما كان بيجي وهو على وشه غضب الدنيا، وكان يفضل يشتم فيا أنا وإخواتي وأمي. الكلام كان بيتعب نفسيتي لدرجة إنه خلاني أكرهه، وما كنتش فاهم هو ليه بيكرهنا أوي كده. كنت لما بسأل أمي هو ليه بيعمل كده كانت مش بتقولي غير جملة واحدة بس: بكرة يا ابني هتفهم كل حاجة. في يوم حسيت بأبويا في الفجر وهو بيفتح باب الشقة، فحبيت أروح وراه من غير ما يحس بيا وأعرف هو بيروح الجبل ده ليه كل يوم في نفس الوقت وبيعمل إيه هناك. فضلت ماشي وراه من غير ما يحس بيا لحد ما وصل الكهف. دخل جواه وأنا دخلت وراه. فضل ماشي لحد ما وصل عند واحد شكله غريب، ما كانش باين ملامح وشه، بس كان لابس جلابية سودة وعلى راسه عمة مداري بيها نص وشه. لقيتهم هما الاتنين ولعوا شمع وحطوه على الأرض وقعدوا على ركبتهم وبصوا لبعض، ومرة واحدة لمحت حد تالت جاي من بعيد، بس كان شكله كأنه نار. أيوة، نار على شكل بني آدم. وشه كان شبه وش الجمجمة، ولقيته بدأ يقول لغة غريبة، لغة أنا مش فاهمها. كل ده وأنا واقف مرعوب ومش قادر أتحرك، زي ما يكون في حد منهم عارف إني موجود وشايف كل حاجة، مصمم إنه يخليني متحركش. لقيت الشخص اللي كان قاعد قدام أبويا بيقول له: الملك بيقولك أنا قلت اللي عندي، العهد هيتم بدم ابنك يا محمودي. انت سخرتني علشان الآثار اللي مدفونة في الكهف، وكنت فاكر إن التمن سهل، بس التمن ده أنا اللي حدده مش انت. مش هرسل أي جند من جنودي يساعدك غير لما تقدم لي ابنك قربان. لقيت أبويا بيقول له: اطلب مني أي حاجة تاني، بلاش ابني، أنا ماليش غيره، مش هقدر. فجأة لقيت أبويا اترفع من على الأرض كأن حد شايله. شفته قدام عيني بيتخنق وبيموت. نزلت أجري من الكهف وأنا بعيط جامد من المنظر. رجعت البيت صحيت أمي وأنا بعيط وحكيت لها على اللي حصل.
لقيت امي عيطت جامد وقالت لي احنا لازم نهرب بسرعه ونسيب القريه دي. لقيتها فتحت الدرج بتاع مكتب ابويا واخدت معاها كتاب اسود غريب، وركبنا القطر واحنا مش عارفين هنروح على فين. لقيت امي بتقول لي بص يا ابني، الموضوع بدأ مع جدك وابوك وهو صغير لما عرفوا ان الكهف ده جواه اثار، بس الحقيقه انه ما كانش جواه حاجه، ما كانش جواه حاجه غير شيطان ملعون محبوس جواه. اوهم جدك وابوك انه يديهم الكتاب الاسود ويفك الطلاسم بتاعته علشان يقدروا ان هم يحرروه، ولما قدروا يفكوا الطلاسم بعد سنين رجعوا تاني للكهف، وطلع كان بيكذب عليهم. وده يا ابني اللي معروف عن الشيطان. قال لهم لا، انا مش عايز كل ده، انا عايز روح ابنك المولود الجديد لانه مميز. عشان كده يا ابني بعد موت ابوك انا خدتك وهربنا، هنمشي من هنا وننسى كل اللي حصل ونبتدي حياة جديدة. نزلنا محافظة قنا وعشنا عند خالتي وابنها في مركز دشنا. مرت السنين وأنا كبرت واتخرجت من الكلية وأجرت شقة في مركز دشنا وعشت فيها بعد ما أمي توفت، وكانت حياتي هادية وطبيعية خالص. نسيت كل اللي حصل زمان، قربت من ربنا أكتر وحفظت القرآن الكريم، وكنت بعالج الناس من المس والسحر. لحد ما في يوم كنت نازل محافظة قنا عند الشيخ حجاج لأن بنته كانت ممسوسة، وكنت رايح علشان أعالجها. وأنا في القطر نمت وحلمت بالكهف. لقيت نفسي واقف في نفس المكان اللي كان أبويا واقف فيه، وقدامي نفس الراجل الغريب اللي كان لابس أسود. انت هربت مننا زمان يا عابد، بس خلاص هنتقابل مرة تاني قريب. انت اللي هتكمل العهد يا عابد، وانت اللي هتحرر روح الملك، هتحرر روحه يا اما هتموت يا عابد. سمعت صوت امي في الحلم بتحذرني من الشيطان. بدأت استعيذ بالله من الشيطان الرجيم. لقيته في نفس اللحظة شكله بيتغير وجسمه اتحول لهيكل عظمي وكله نار، وخارج من راسه قرون كبيرة وحجمه كبر، وعينه بقى لونها اسود ومليانة شر. لقيته بيقول لي بصوت مخيف ومرعب، هتحرر الروح يا عابد يا اما هتموت. صحيت على محطة قنا وانا باخد نفسي بصعوبة. الله يرحمك يا امي، معايا حتى بعد ما سبتيني في الدنيا دي لوحدي. اتحركت للشيخ حجاج، واول ما وصلت بدأت اسمع صوتها من بره. كانت عمالة تصرخ جامد وصوتها واصل لبره البيت، لكن فجأة لقيتها سكتت انا وبمد ايدي علشان اخبط على الباب. دخلت واول ما شفتها سميت بالله. كانت بتبصلي بغضب شديد وكانت عايزة تقوم تضربني، بس كانت متكتفة. مسكت كوباية المية وقريت عليها وخليتها تشربها غصب عنها. اغمى عليها الفترة، بس بعدها قامت وفضلت تصرخ وتجري في كل مكان وتكسر اي حاجة قدامها، لحد ما في لحظة وقعت على الارض وبدأت ترجع في دم اسود. قمت وحاولت اقرب منها اشوف حصل لها ايه، بس شفت الشيطان اللي لسه شايفه في الحلم. ايوه، البنت اتحولت للشيطان ده هو بالظبط. ولقيتها بتقولي بصوت مرعب، مهما هربت مسيرنا هنتقابل يا عابد، هنتقابل يا عابد. اخرج منها احسن لك بدل ما احرقك. مش هتقدر يا عابد، صدقني مش هتقدر. مسكت المصحف ورفعته في وشها. فضلت تصرخ جامد، فكت نفسها من كتر الحركة الزايدة ووقفت على ايديها ورجليها، وجسمها كان بيظهر عليه اثار ضرب. حاولت اكتفها انا ووالدها، لكن كان فيها قوة 10 رجالة في بعض، محدش كان قادر عليها. لكن وبعد صعوبة قدرنا نكتفها تاني في السرير. مسحت عرقي وانا بقول لهم الشيطان اللي عليها مش سهل يخرج، بنتكم ممسوسة من روح شيطان عايش في كهف،
وهو مستني يتحرر علشان يسيبها، بس لو اتحرر هيأذي أرواح كتير غيرها بريئة. بس ما تخافش يا حاج، أنا مش هسيب بنتك حتى لو فيها موتي. روحت البيت وأنا في حيرة كبيرة، مش عارف أعمل إيه. بس جه في بالي الكتاب الأسود، الكتاب اللي أمي أخدته معاها وأنا صغير لما سيبنا البلد. رحت وجبت من الأوضة وفتحته، بدأت أقرأ بس الكلام مش مفهوم، لحد ما خفت قفلته ورحت نمت. وأنا ونايم جالي أبويا في الحلم. أيوة أبويا بيقول لي: يا عابد، لو عايز يا ابني تغلب الشيطان ده استعمل نفس طريقة سلاحه، الكتاب يا عابد. الكتاب ده زي ما في قوة تخليك تحرره، في قوة تخليك تحرقه وتنزله الجحيم. بس خلي بالك، لو فتحت الكتاب ده وقريت منه انت كده هتشرك بالله وهتمشي في طريق الشيطان، لانك هتحارب الشيطان ده بجنود شياطين زيه. صحيت من الحلم وانا مخضوض وباخد نفسي بالعافية. لسه بقوم من على السرير لقيت في المراية اللي قدام السرير البنت. أيوة هي البنت اللي كنت بعالجها، واقفة وبتعيط وبتقولي: انت هتسيبني اموت؟ لقيت نفسي بقول لها: لا ما تخافيش، انا مش هسيبك. وبدون مقدمات قمت من على السرير وفتحت الكتاب الاسود وبدأت اقرأ منه. عدت ايام وانا بقرأ في الكتاب ده وبحاول افك طلاسمه واتعلم اللغة الموجودة فيه. بعدت عن ربنا وكتابه، خلاص فقدت طريق النجاة الوحيد ليا. بقيت عايش علشان انتقم من الشيطان بمساعدة شياطين زيه، انتقم منه على موت ابويا بالبنت الصغيرة اللي بيأذيها. عدت شهور وتعلمت اللغة الملعونة اللي في الكتاب، وقررت اسافر واروح للكهف ده تاني. دخلت انام علشان اسافر تاني يوم، بس وانا نايم صحيت لقيت نفسي في الجحيم. ايوه في الجحيم، وقدامي مجموعة كتير من الشياطين ساجدين ليا بيقولوا لي بصوت واحد: احنا في خدمتك للأبد، احنا في خدمتك للأبد. صحيت من النوم مفزوع، وساعتها عرفت اني خلاص ما بقيتش الشيخ عابد، لا بقيت الدجال عابد. سافرت للكهف واستنيت قدام لحد ما يجي الفجر علشان ادخل، ودخلت وانا ماسك الكتاب الاسود في ايدي وبقول الكلمات الغريبة والطلاسم اللي موجودة جواه، لحد ما لقيت الراجل اللي كان لابس اسود واقف قدامي ومستنيني. واقف وقدامه نجمة مولعة نار حواليها شمع، بيقول لي: مش قلتلك هنتقابل قريب يا عابد؟ فتحت الكتاب وبدأت أقرأ منه لحد ما فجأة لقيت جنود كتير من الشياطين واقفين ورايا، وهو كمان لقيته معاه الملك بتاعه وواقفين قصادي. لكن فجأة لقيت المكان كله ضلم، مفيش غيري لوحدي واقف. ببص في كل ناحية لكن مش شايف حاجة. بس فجأة لمحت حاجة جاية من بعيد بتقرب عليا ببطء، سامع صوت خطواتها، بس كانت ماشية زي العنكبوت. لقيت الشيطان بشكله المرعب بقرونه ووشه وجمجمة ولع نار وماشي على رجليه وايديه وبيجري بسرعة ناحيتي وبيصرخ جامد، بيصرخ بصوت مرعب، لحد ما لقيته فجأة وشه بقى في وشي
وفتح بقه وبخ في وشي رمل اسود. بعدها اغمى عليا. صحيت لقيت نفسي بره الكهف نايم على الرمل، وقدامي شيخ لابس ابيض وماسك عصاية ووشه كان منور. جيت متأخر قوي يا عابد، كنت مستنيك من بدري، لكن للأسف عزيل قدر يضحك عليك. قلت له عزيل مين؟ قال لي ده الشيطان اللي انت كنت فاكر انك موتته وجبت حق ابوك. بس للأسف هو كان عايزك تعمل كده من البداية، كان عايزك تبقى جندي من جنوده. كل الجنود اللي كانوا وراك وانت كنت فاكرهم معاك كانوا جنوده هو، جنوده هو يا عابد. هو كان عايزك تابع ليه، مش يموتك ولا حاجة. وهو خلاص نجح في ده. عزيل ده كان من مساعدين إبليس اللي اتمردوا عليه، علشان كده حبسه في الكهف ده بقية حياته، وهو دلوقتي بيكون جيش من جديد علشان يواجه بيه إبليس. وانت للأسف بعد ما تموت تبقى قائد معاه. سلام يا عابد، رغم اني متأكد انه مش هيبقى فيه سلام في حياتك تاني بعد كده. مشي الشيخ من قدامي وانا حاسس ان اخر امل ليا في الحياة يمشي معاه خطوة خطوة. رجعت بيت الشيخ حجاج علشان اطمن على بنته، لكن للأسف لقيتها ماتت وموتت آخر ذرة خير جوايا. بدل ما كنت بساعد الناس بكتاب ربنا، ابتديت أشفي الناس بمساعدة الشياطين والجن والكتاب الأسود اللي معايا. علشان كده أنا عمري ما كنت أستاهل لقب الشيخ. أنا خلاص على سرير الموت، وأنا عارف مكاني فين بعد ما أموت. وأي حد يشوف رسالتي دي يبعد عن أي كهف في أي جبل، لأن كل كهف وراه سر كبير ممكن تكون أنت ضحيته الجديدة. سلام.